اللهم صل على أشرف مخلوقاتك وأسعد موجوداتك ورسولك إلى خلقك خاتمهم محمد بن عبد الله صلى الله عليه وآله وسلم. اللهم احفظ بلادنا، اللهم اجعل بلادنا أمنا وأمانا، اللهم اجعل بلادنا رخاء وسلاما يا رب العالمين. اللهم إنا نقتدي بخليلك إبراهيم عليه الصلاة والسلام في قوله رب اجعل هذا بلدا آمنا، أن تجعل بلادنا آمنة، ونقتدي بدعائه وارزق أهله من الثمرات، فارزق بلادنا من الثمرات. اللهم حقق لبلادنا الأمن والأمان، اللهم حقق لبلادنا الوحدة والاتحاد، اللهم انشر الأمن في ربوع بلادنا، واجعل الأخلاق الحسنة الفاضلة قاسما مشتركا بين الإنسانية يا رب العالمين. اللهم وفق علماءنا ووفق أولياء أمورنا، اللهم ارزق رؤساءنا المعينين لهم على الخير يا رب العالمين، والمعينين لهم على تحقيق أمن البلاد، واحفظ بلادنا من الوباء والبلاء والأسقام يا رب العالمين، واجعل بلادنا قوية فتية في نشر الخير والحق والعدل والحب والتواصل بين الإنسانية كلها بفضلك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم إنا إياك نعبد وإياك نستعين، إلهي إياك نعبد وإياك نستعين، إلهي اهدنا الصراط المستقيم، بفضلك اهدنا الصراط المستقيم، بتوفيقك وعونك اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إلهي وقفنا ببابك راكعين ساجدين نسألك العفو والعافية في ليالي رمضان وفي أنوار رمضان، سجدنا بين يديك لعظمتك ولقيوميتك ولجبروتك. اللهم فاغفر لنا في هذه الليالي المباركة، ليالي رمضان، ليالي القرآن، ليالي الخيرات، ليالي الجنة تفتح أبوابها والنار تغلق أبوابها. يا داعي الخير أقبل ويا باغي الشر أقصر. رمضان جاء فمرحبا بهلاله، فيه لنا الخير والإنعام. سبحان من شرع لنا شرعا حكيما، نشكره ونعبده ونسأله التوفيق، والحمد لله رب العالمين.